وهدف من اجمل اهداف البطولة. ابو الهيل بيلعبها. والله عم انتم مظلومين بزمنكم، لا social media ماكو، لا اسود وابيض. هذا عليه من الهدف؟ هذا على الاردن. يعني شوف هذا الجول قولت وانا راجع لبغداد مخلي ايدي على قلبي. ليش؟ راح يذبونه بالرضوانيه. لان قبل ضياع جزاء. يعني خايف. والله كانت ظروف صعبة تلعبون بها. ظروف كل صعبة. كل صعبة، ظروف صعبة. وتدري هاي قبلها كان. بس انت فرحتك الظاهر لانه عوضت. أو ايه مو فرحه. ايه. يعني حتى ورا المباراة كابتن عدنان حمد. ايه. يعني تحية له، قال لي يعني هذا قولت انت من النص. ليش الجزاء؟ ليش ما شفته هيجي؟ شلون نفذت هالجزاء؟ راحت خفيفة العبها، انا ما العبها قوية. زين. هذا واحد من اغلى اهدافك تعتبره؟ اي. انت مع المدافع اللي يمتاز بتسجيل الاهداف كابتن، لو لا المدافع يامن نفسه وبعدين ذاك تحصيل حاصل؟ لا ماكو هيك، انا مع المدافع اللي يسجل. حلو. والمدافع اللي يشارك، والمدافع اللي يبني الهجمة. حلو. المستطيل الاسود.